السلام عليكم جميعا. الله يخليكم، بغيت نوصل هذا الميساج اولا لسيدنا محمد السادس والمولاي رشيد ومولاي الحسن، ولدو الله ينصرو والله ينصر العائله الملكيه والله ينصر حتى الشعب ديال المغرب. وهذا الميساج اللي بغيت نوصل لكم، راني عايش واحد الحاله، اش غادي نقول لك، يعني راني معذب ومكرفص، ومكرفصني واحد السيد ماشي اي واحد. وهذا السيد سي ان ديبوتي ماروكان، راه هو في البارلمان، في المجلس ديال المغرب، وتيمثل المغاربه وتيمثل المغرب. وهذا السيد راه تعدى عليا واخد لي رزقي، وجريت ايام وانا تنجري تابعو يعني باش ناخذ هذاك الرزيق ديالي. انا كنت اولا يعني كنت في فرنسا، وكبرت في فرنسا، وجيت صغير هنا في المغرب، ودوزت واحد مرحله ديال لا ميزير. والحمد لله خدمت صغير وقريت واخترت واحد دي موديل، هما هادو ديال باغدي، ديال لي كارت بوستال ومونيكات باغدي مغربيين ماركي موديل ديبوزي، انا اللي مخترعهم. وهاد السلعه كنت ندفعها انا لمراكش، وبالخصوص في لي زوتيل 4 ايطوال 5 ايطوال. وتنتعامل معامله حسنه مع الناس، الله يعمرها دار الناس ديال المغرب، وبالخصوص هذوك اللي تيشتغلوا في لي زوتيل يعني تيخلصوني. تنتعامل مع المامونيه، مع لي زوتيل الاطلس، يعني هذه مده ديال 30 سنه، وكنت مازال باقي صغير، ونحمد الله ونشكره. ولكن واحد السيد جات واحد الايام، مشيت انا فرنسا وخليت المعمل ما بيد اليد ديال الاخت ديالي ماريا اللي دابا راه في الانجليز، ودفعنا ليه السلعه دار في دار. هذا السيد كان تيدير تريتور، وكان تيدير فورنيسور، فوالا كان ان ديبو دو فونت، تياخذ السلعه من عند الناس وتيوزعها في المغرب كاع كله. وهذا السيد دافع عليه ابوبخي واحد 3 مليون و600 درهم ديال السلعه، ديزون 35800 درهم، ماشي شي حاجه كثيره، 3 مليون و600 تقريبا. وهذا السيد ملي جيت المحل ديالو تماك في مراكش، حدا جامع فينا، جيت باش نتخلص من عنده، تلقى المحل راب. وبديت تنسقسي عليه، واحد العساس كان تماك لابس مزيان، قلت له الله يخليك. قال لي العساس بلا السيد راه توفى، هو دوك الناس اللي كان معاهم خدامين لي زاسوتيير ديالو راه كلهم توفاو، راهم داروا اكسيدون دو فواتور. الله اكبر، الله اكبر. ايوا قلت الله يرحمه، ملي مات مسكين الله يوسع عليه والله يرحمه. وطيقت ومشيت، وهزيت كفي الله وقلت مسامحه. مشات الايام، وجات الايام. واحد المره وانا دايز من تماك وسقسيت شي ناس، وما يقول لي على متى تسقسي على سي ايه واحد السيد راه قالوا لي كان عنده هذا المحل ديالو، وكاين قالوا لي لا السيد راه لاباس عليه، راه مسك عليه الله، راه عنده دي زوتيل، هذا السيد راه ما عمره ما مات. وبقيت نتعجب، جاتني بيزار، فريمون بيزار. دونك ا بارتير دو لا، من تماك درت اون بوتيت انكيت، اون انفستيغاسيون دونكيت، وبديت تنقلب وتنسقسي الناس، واكتشفت فعلا بلي عنده اوتيلات لاباس عليه، سيد لاباس عليه. عنده نعم سيدي، عنده لوتيل في مراكش راه ديالو 5 ايطوال، والله يمسك عليه، الله يعاونو، الله يزيدو. انا ما كرهش المغرب يكونوا كلهم لاباس عليهم، يكونوا احسن مني، نكون انا هو اضعف مغربي في العالم، في المغرب وفي العالم. الله يعاونكم، الله يعاونو. انا جيت باللي سقت بالله عنده هذا لوتيل، عنده لوتيل ديال، وعنده نعم سيدي عنده لوتيل ديال لي ساويغه، وعنده هذه ولات حاليا دابا اكتويلمون ان غران اوتيل او ستاندينغ بلي ريستورون بالمسائل، السيد لاباس عليه. وانا واحد النهار وانا مشيت تماك لوطيل عنده ديال، مشيت عند الخدامه، وتيظهر لي الخدامه كلهم من عائلته. طلبتهم قلت لهم ها كاين وكاين عندي مشكل، هما عندي لي فاكتور، عندي لي فاكتور، وانا لاحظت السلعه ديالي كاينه تما. قلت لهم هاد السلعه راه ديالي، هادي باقي نجي مونيكات تماك. قلت لهم راه ديالي الله يخليكم. قال لي يا سيدي وشوف هاد داك المحل راه ما بقاش مولاه، هادي سي اون اوتر شين، سي اون اوتر سوسيتي، ما عندها حتى شي علاقه مع ديك لا سوسيتي. قلت لهم لا، راه قالوا لي بين الناس هاد لوطيل راه ديال وجراو عليا. اش راني نقول لكم، جراو عليا وانا اونديكابي، حقاش انا نورمالمون جو سوي تكنيسيان جيني سيفيل، ودرت اكسيدون دو فواتور، و actuellement je suis reconnu handicapé par la MDPH de France، معترفه بيا ب 79%.
79% ديال الهانديكاب، ومريض بزاف، راه ربي هو اللي عالم بيا. مشيت طلبت دوك الناس، تنطلب فيهم تنقول لهم الله يخليكم انا بغيت تفهموا معايا، حتى ما عندكمش تخلصوا لي غير بشويه، ما فيها باس. وكانت عندي واحد الازمه اقتصاديه اللي ما تصورش، وتنشوف السلعه ديالي محطوطه تتباع ومحرميني منها من فلوسها، تعذبت عليها، صوتها، تكرفست عليها. سي فيمه، سي ان برودوي ارتيزانال مغربي، انا اللي مخترعه وتنصوبو باليد. وعرفتي غير الموليكا شحال تطلب ديال الوقت، شحال تطلب ديال الوقت. ها هما الفاكتورات، غير وهاد لي كارت بوستال، سمحوا لي حتى من هاد لي كارت بوستال تا هما دافعهم ليهم. ها هما هادو لي كارت بوستال تا هما مختارعهم، ماركي موديل ديبوزي ديالي، مخدومين تا هما باليد، فيهم ان تي ميساج كما تتشوفوا، فيهم ان تي ميساج وفيهم واحد البليغه. راه ممكن شي ناس مثلا كانوا تيمشيو لي زوتيل ديال المغرب غادي يجبروهم، فيهم واحد البليغه اوتوكولون سو فورم دو بورتو كلي و اون كارت، بحال الانسان بغى يدير شي ميساج ديالو تيعقب يسدها ويديرها في لونفولوب ويصيفطها منها اون ميم طون ان ميساج ان بتي كادو. فوالا هادو دافع لي منهم 2000 وحده من هادو الفاكتوره. المونيكات تقريبا شي 120 مونيكا من هادو. وعلاش هاد الناس ما كانش عندهم مسامحه؟ انا ما عندهمش مسامحه، نعطي انا قميص شي فيسي نعطي لهم، ولكن هاد السيد ملياردير، ملياردير، وهاد السيد نائب في البرلمان في المجلس ديال المغرب، وتيمثل المغاربه، وتيمثل الصوره ديال المغرب، وتيمثل حتى سيدنا الله ينصرو والله يخليه لينا. انا تنطلب من سيدنا، راه ما عنديش باش ندير محامي، راه حصلت في الكونفينمون هنا في المغرب دوبوي جونفي، وانا هنا ما عنديش باش نصرف، ما عندي والو، والسيد واخد ليا رزقي وتيتكرفص عليا. وصيفط اكتويلمون صيفط رسالات لو بارلمان ماروكان، صيفط لو بريزيدون، صيفط لهم كلهم رسالات، وحد الان مازال ما جاوبونيش. هذه مسؤوليه كبيره عندهم حتى هما باش يعرفوا شكون هو اللي شاد هذيك البلاصه، كي سياج او بارلمان ماروكان، شكون اللي خاصو يستحق هذاك الكرسي. خاص الانسان خاصو يكون نقي، نقي مورالمون، خاصو يكون نقي، افعال ديالو خاصها تكون نقيه، حقاش هذيك مسؤوليه كبيره ما خاصهاش تعطى لاي واحد. واخا حنا اللي تنتخبوا على دوك الناس، خاص الانسان خاصهم يراقبوا. دونك تنطلب من الرؤساء ديال لو بارلمان ماروكان، تنطلب من لي كونسيي، وتنطلب من لو بارلمان كلهم الله يجازيكم بخير. وراكم صيفط لكم دي ليتر كوموندي، راكم توصلتوا بهم وجاوبوني الله يخليكم، جاوبوني. راح حشوم عليكم، حرام باش تخليو واحد في البارلمون ديالكم وتيدير هاد المصائب، تياخد نورمالمون خاصو يمثل الشعب المغربي، خاصو يمثل الدوله، ما خاصوش يدي ديال الناس. لا ما كانش عندو حنا نعاونوه نعطيه انا، ولكن هو ملياردير ومسك عليه الله، والله يعاونو والله يزيدو. اعطيني غا ديالي، انا تنطلب غا ديالي، اعوذ بالله من ديال الناس، اعوذ بالله، بغيت غير ديالي. الله يجازيكم بخير لما شوفوا في حالي وساعدوني. وتنطلب يعني من سيدنا Mohamed VI vraiment de porter une certaine attention à ce problème parce que vraiment je souffre énormément. ونزيدكم حقاش ملي صيفط لهم البرا ريكوموندي راه توصل بها السي، راه توصل بها، عندي لي بروف. حقاش لو ميم جور il m'a contacté، ماشي كونتاكتاني واحد السيد اسمه ابراهيم، قال لي انا جو في اسيي دو ريكونسيليي هاد لا سيتوياسيون. ها هو عندي النمره في التليفون والهضره ديالو في التليفون. قال لي بون، قال لي عرفتي اش غنعطيك؟ غادي نعطيك ان تيير، مليون و200. قلت له علاش اسيدي غتعطيني مليون و200؟ قال لي هادشي اللي غادي نعطيوك. قلت له لا ما يمكنش. قال لي واش يمكن لك تجي عندي تجي عندي تماك لمراكش وتجيب معاك لي فاكتور؟ قلت له لا، راه ما يمكنش لي نجي عندكم، وجدوا لي الفلوس كلها ونجي عندكم. المهم باختصار، نهار الجمعه très précisément à 18h à peu près 18h15 و 18h10 مع 6:04 تقريبا ديال العشيه، خارج بالسياره ديالي من لا ريزيدونس ابو ريره، وما يتصلوا بيا جوج الناس، السلام عليكم السلام عليكم، بغينا نهضر. طلعوا الطوموبيل بلا ما عرفتش عليهم، طلعوا جلسوا، جابوا لي الفلوس، عطاوني واحد اون ماس دارجون دو بيي دو بانك، عطاوهم ليا، قالوا لي هاكا سيدي ها رزقك وعطينا لي فاكتور.
قلت لهم ما عنديش لي فاكتور، جو نديسبوز با لي فاكتور اكطوالمون، راهم عندي في المعمل. قلت لهم يلا انا بغيت تمشيو للمعمل نمشيو ونعطيكم فاكتور. فرحت. وين لقى صاحبو قال لي لا راه داك المعمل اللي عنده حدا الكوميساريه مقاطعه، دابا خافوا يمشيو معايا حتى لتماك حقاش كاينه تماك مقاطعه اون فاس ديال المحل. انا ما فهمتش حتى من بعد عاد باش غادي نفهم. المهم on s'est fixé un rendez-vous، اتفقنا على واحد الرونديفو à 9h pile au même endroit. à 9h جيت نعم سيدي، جيت تلاقيت معاهم، بقيت تنتسنى، جاو عندي طلعوا الطوموبيل، قلت لهم فوالا سيدي يلا. قالوا لي فاكتور، قلت لهم الفلوس. قال لك لا راه بدلنا ونا شونجي دو بروغرام حقاش الفلوس ما كانوش عندنا كاملين، هاكا سيدي نعطيوك ان شيك. قلت لهم مرحبا، فوالا افيك بليزير سا في بليزير، فوالا كوم سا يا دي تراس، يا با دو سوسي مسيو. خديت لو شيك، تنقرا في لو شيك ما كاينش سميه لا ديال البار ديال لا ديال عز الدين بنيس لا ديال الشركه، تلقى اسم اترونجي. ولا كان هذاك الشيك مخون وسارقينو وبغاو يصيفطوني انا يعني موتيف يبنيو ليا شي ان كو. قلت لهم لا. ملي قلت لهم لا قالوا لي جبدنا لي فاكتور. ويقجني واحد شدني من هنا، شدني من هنا، كان مورايا شدني في الطوموبيل وزيرني، والاخر بقى عليا بالتصرفيق، قلبوا لي الطوموبيل، يعني تكرفصوا لي واحد التكرفيس ديال المعقول. ما استاهلش هذاك الشيء، ما استاهلش فريمون. بديت تنطلب فيهم وداك الشيء ا مومون دوني، وما ديك لا فيلونج بقاو تيقلبوا كون نحط الطوموبيل. هربت. ملي هربت شافوني هربت، بديت نغوت هما خرجوا مشاو. وجاب الله لي فاكتور، انا خديت الاحتياطات ديالي درتهم تحت الطابي، فوالا باش يسمعوني. دابا انا كانوا تيسمعوا راه كانوا تحت الطابي، كون غير قلبوا مزيان غادي يجبروهم. ولكن ملي تعداو عليا مشيت درت سيرتيفيكا، عندي ان سيرتيفيكا دو 20 جور ديتيتي، 20 جور. في ديك الساعه مشيت عند الطبيب، هي هذيك. مشيت كانوا شي بوليس قال لي من الاحسن الله يخليك لما حاول تمشي عند وكيل الملك لو بروكورور ديريكتومون. هذاك الشيء اللي عملت. نهار اثنين مشيت عند وكيل الملك، الاسم ديالو انا ما قاريش العربيه، غتسمحوا لي بزاف حقاش كنت كبرت في فرنسا وما قريتش، وقريت في ليسيليوتي. دونك ها هو الاسم ديالو اسمو، فوالا. راه خصني نعطي هذه الرساله وغادي نعطيها ليه دابا شي شويه، غير غادي نقضي هاد لو ديسكور وغادي نمشي. فوالا. ومشيت عند وكيل الملك، الله عمرها دار، يعني استقبلني واحد الاستقبال يعني très chaleureux, je le remercie vivement. Je remercie l'administration marocaine parce qu'elle fait du bon travail, très sincèrement. Quand on insiste, ils font du bon travail. وهاد الشيء انا ما بقاوش فيا الفلوس، ما بقاوش فيا، بقات فيا لو برانسيب. Charles, un député marocain, au lieu de défendre les citoyens marocains, il est en train de les dépouiller carrément. Et dépouiller un handicapé, c'est grave. C'est grave. والمسؤوليه تتبقى حتى لهذوك الناس اللي كاينين في البرلمان. راه انتوما مسؤولين، الله يخليكم الله يخليكم. لما حاولوا تدخلوا في هذا المشكل و essayez de trouver de l'étude. Il n'y a plus de réconciliation. Anna, je vous dis très sincèrement, il n'y a plus de réconciliation parce que j'ai pris des coups. واش غادي نقول لكم؟ والله ينصر المغاربه، والله ينصر سيدنا، ودافعوا على سيدنا. انا تنقول لكم دافعوا على سيدنا. عرفتي كون ما كانش الملك في الدوله، ما كانش الملكيه، غتكون لانارشي، شي يقتل شي، حتى واحد ما غادي يعرف شي. راه ملي تنتحزوا تنتزيروا راه تنبداو نطلبوا الملك، تنجبروا واحد الانسان اللي غادي يتصنت لينا. الله ينصركم الله ينصركم. وتا ما كانش عنده الوقت سيدنا الحسن محمد السادس الله يخليك، لا ما كانش عندك الوقت كلف لينا غير مولاي لو برانس هيريتي مولاي الحسن الله يخليك. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي. ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا.